ومن قال لك افريقيا ان يعني افريقيا يعني تحتكم الى هذه المعطيات في منح التنظيم، شرف تنظيم هذه الدوره او تلك لهذا البلد او ذلك البلد وفق الامكانيات والبنى التحتيه. هذه افريقيا لا تعترف بهذه الامور للاسف الشديد. انا فقط اصحح لمصطفى عندما ذكر منذ قليل وزير خارجيه المغرب بوريطه وليس برويطه يا مصطفى. لا ذلك انه اسمه بوريطه. لذلك انا اقول فقط الشأن المغربي لا دارك مثل ما تفضل مصطفى. الشأن الداخلي للمغرب لا يهمنا يا عماد. هم أحرار في تنظيم بطولتهم وفق الأجندة المسطرة، لكن الشيء الأكيد والمؤكد عندما تساءل مصطفى على كل هذه الظروف، ربما لقجع الذي كثرت سقطاته حاول التشويش بكل الطرق على هذه الدورة. أولا عندما قرر أقر ببعث منتخب أقل من 23 سنة، كان يريد تمرير رسالة بأنه لا يعطي ذلك الشأن لهذه البطولة وأراد أن يقلل من قيمتها. هذا أولا. ثم طالب بما طالبه في يعني حلم لرئيس جامعتهم، وفي الأخير ظل ينتظر لآخر الثواني ذلك التصريح حتى تقلع طائرته من الرباط إلى قسنطينة. وأظن بأن الأقجع سوف ينال ربما التصريح الذي طالب به بعد اختتام هذه الدورة، وربما السلطات الجزائرية سوف تسلم له ذلك التصريح الذي ينتظره. لذلك كل الظروف يا عماد اليوم مهيئة، ويعني أثبتت الجزائر بأنها كانت في مستوى تطلعات الأفارقة. عودة لسؤالك، أقول بأن موتسيبي، أنا قلت لك في انطلاق الحصة بأن سواء موتسيبي أو انفانتينو وقف كل منهما على قدرة الجزائر في تنظيم هذه الدورة التي ربما هي أقل شأنا من إمكانيات الجزائر. وحتى الكان، أنا لا أبالغ عندما أقول لك حتى الكان هي دورة أقل شأنا من ما تمتلكه الجزائر من إمكانيات، خصوصا هذه الملاعب المتاحف التي تفتقدها إفريقيا من شرقها إلى غربها ومن جنوبها إلى شمالها. ليس هناك اليوم يا عماد بلد إفريقي يتوفر على هذه الملاعب التي استطاعت الجزائر أن تنجزها وتكمل ما كان متأخرا منها في ظرف قياسي. اليوم الكل وقف على التحفة. هذا الملعب ملعب نيلسون مانديلا، وقبله ملعب وهران، وبعده سوف يأتي ملعب الدويرة وملعب تيزي وزو. لذلك الأكيد أن أعضاء المكتب التنفيذي للكاف وهم حاضرون معنا في هذا العرس، أنا متأكد بأنهم وقفوا على إمكانيات جد عالية وقيمة ثابتة لهذا البلد. اليوم نتركهم وضمائرهم. إذا رأوا بأن هناك بلد يستحق تنظيم الكان أحسن من الجزائر فلهم ذلك، لكن أنا متأكد بأنهم في قرارة أنفسهم متأكدون بأنه ليس هناك بلد إفريقي يستطيع أن يوفر ما وفرته الجزائر في الشان، فما بالك بالكان. شكرا على المشاهدة، ولا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة.